بدنا نفتش البيت يا اختي. اكيد في جاسوس بيناتنا، وين مخبره؟ لكن شو جابك؟ شو عم تحكي انت؟ شو وصلك للضابط؟ يا يطلع معتز. بدي اشوف الولد. والله العظيم فرنساوي اخذني، بس والله ما لمسني. باب الحارة يوميا خلال شهر رمضان المبارك.